مسائل مثلا مسائل المال، مسائل التقاطع المميز، مسائل شكرا للأستاذ محمد المصري، شكرا للتقديم الجميل، وشكرا للمقالة التي سيتكلمون عني. أنا ضيفة عند أميمة، أكرمتني والله وحفظتني بضيافتها، لها كل الشكر وهي تتكلم عنه. أكثر من مرة أقول اسمعوني الملك، أقول أنا شجرة نخلة عراقية تكونها مصرية، لكني كما يعرف الجميع مصر فهي أم الدنيا، هي أمي أيضا أنا، وأحبها حبا كثيرا. وهذه المرة التاسعة أو الثامنة أنا أزور مصر، يعني لم يبعدني عنها أي شيء سوى كورونا، بعدتنا طبعا عن السفر. ومصر جميلة جميلة كأهلها، شعبها، تراثها، قدسيتها. أنا كنت كتبت عن مصر أيضا، مشاركة في مسابقات كثيرة نالت طبعا الفوز، كتبت الشعر العربي، كتبت الشعر الغربي، لكن وجدت نفسي في قصيدة لها اللي أنا أسميها النصوص النبوية. شاركت في كل المهرجانات، يعني في مصر ولبنان، تونس، تركيا، أيضا إلى الأردن، الكويت، يعني المهرجانات اللي تعرفها الحمد لله والشكر. وأوقع أيضا وقعت مرة في الأردن، ومرة بالشارقة، ومرة في لبنان. أنا أحب الانتقال وأحب نشر كتبي، أطلع على حسابي وطبعا أوزع لهم المقابل أمام ذلك عندما أريد كتابة المقال الشرفاء عني ليحدث بها الألحان إلى الأمام، يعني لأن كما تعرفون الشاعر ماذا يريد؟ يريد أن أتقبل من الناقد السلبيات قبل الإيجابيات، يعني هذا راح يدفعني إلى الكثير. فقلت من بصرة النخيل والخيل والسيئات، ومن مياه شرها العاشق والعباد، من موطن الذي جعل من جاب البلاد عرضها طولها وشابه الإعراب الأصمعي عالم الشعر الغدير سيد الخطاب. جئت إلى مدينة الأحرار، قاهرة المعز والشموخ والنور، يسلكني قلبي من السحابة باقة من زهر يشرق بالنوار، حاملة شوقا إلى أرضكم المزار، إلى صواع يوسف يشغله بمصرنا قرار، ماضية أقدم النذور للأنهار والأشجار والآثار، وأقرأ الأشعار يميني هذا الفاعل الجبار، وهو يلتوي محترما أبناءه الصغار ويحترم الأحباب. منذ راودته قبل آلاف الدهور، غصت مراتب الشمس التي لم تعرف غياب، كأنها إيزيس ظلت تسأل الوديان والجبال والسحاب عن وجهي صانعنا بعد الربيع القادم. شكرا. معنا البيت الكريم صلى الله عليه وسلم، ويتم